السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. هنبدأ إن شاء الله مع أول جزئية اللي هي التوب هيدر. طيب هنعملها إزاي؟ ببساطة شديدة جدا. هي عبارة عن إيه؟ عبارة عن ديف واخد الباك جراوند اللي هو الأسود ده، ثم هنعمل 2 ديف طبعا جريد سيستم، أو ممكن تستخدم الديسبلاي فليكس. هنقول الاتنين، ديف في السوشيال ميديا وديف في الايكونز دي ورقم التليفون والمسج أو الإيميل. طيب واحدة واحدة هنيجي هنا اهو، نمشيها واحدة واحدة وبالترتيب. أول حاجة هعمل كومنت، ماشي تعالوا نعمله اهو، هسميه التوب هيدر. هيكون عبارة عن ديف، هديله كلوز. أول حاجة أنت اسمك التوب هيدر، وهيكون فيه 2 ديف جواه، أو تستخدم الجريد سيستم. يعني ممكن تقول ديف كونتينر. اول حاجه لازم يكون موجود عشان يحجم الكونتنت بتاعي. هتقول بقى ديف كلاس رو، وجوه الرو ده هيكون فيه 2 ديف، كل ام دي مثلا 4 او هما الاتنين 6، ده 6 وده 6. وهتكتب هنا مثلا كلمه تيست وكلمه تيست، وتسيف كده ونشوف الشكل بتاعنا. ادي ريلود، تمام. ادي كلمه تيست وتيست. هنا هتحط السوشيال ميديا، وهنا هتحط الايكونز بتاعتك، قصدي المسج والرقم التليفون. لكن احنا هنعمل بالديسبلاي فليكس، قلت لكم راجعوا عليه عشان يبقى بسيط واحنا بنشرحه ان شاء الله. طيب هشيل ده كله، هسيب بس الكونتينر. هقول له ببساطه انا هعمل ديف هسميه مثلا السوشيال، وهعمل ديف تاني وادي له كلاس مثلا هسميه انفو ولا حاجه. طيب السوشيال ده هيكون فيه الاي بتاعت الفونت اوسم عادي اهو، ماشي الاي اهو. هقول له كلاس اف اي طبعا بالفونت اوسم بقى الجديده. تعالوا نسيرش عليها بتبقى ازاي. هقول له فيسبوك، هيجيب لك الفيسبوك تكتب بالطريقه دي اللي هي اف اي بي، والفيس بوك. تعالوا ندوس عليها عشان نشوفها اهو، تتكتب بالطريقه دي. هاخده كوبي اهو وهحطه مكاني هنا. تمام. عندي بقى 4 فيسبوك، وبعد كده تويتر بتتكتب بالطريقه دي، مفيش هنا حاجه. وبعد كده جوجل داش بلس داش جي، وهنا اخر حاجه اللي هي لينكد ان داش ان، هي بتتكتب بالطريقه دي. وهنيجي نعمل ريلود كده ونتأكد. تمام جدا، يبقى احنا كاتبين التالتة دي غلط، جوجل بلس. تمام كده، وادي ريلود. تمام جدا جدا. تعالوا نعمل الجزئية اللي على اليمين اللي هي الانفو. هيكون فيها ايه؟ هيكون فيها الاي، نفس الكلام، بس هيكون بقى المرة دي اللي هو الفون. نتأكد كده هل معمولة صح. ريلود، لأ اف ايه بس. تمام، ادي الفون بتاعنا. ثم بعد كده هيكون في اسبان جنبه على طول اللي هي هتكون فيها رقم التليفون مثلا، وليكن نكتب اي رقم. وبعد كده هيكون في اي تانية وديها كلاس مثلا هسميه، كان هيكون انفلوب غالبا او مسج. تعالوا نشوف اهو، نختار الانفلوب اوبن او الانفلوب ده ونشوف تتكتب ازاي. تمام عادي اهو، هاخده كوبي وهحطه هنا. وبعد كده بالاسبان هكتب اي ايميل email@email.com، ونتأكد من الكلام ده. هنعمل ريلود. تمام جدا جدا. عايز بقى نيجي للسي اس اس كده خلاص. هقول له يا عم الحاج هات التوب هيدر ده، وتعالى للسي اس اس الفايل بتاعنا الستايل. اول حاجه هعمل كومنت كده اللي هو التوب هيدر. بحب اكتب طريقه الكومنت دي، او انت اختار اي طريقه. هقول له دوت التوب هيدر. انت يكون عندك الديسبلاي بتاعك، او اول حاجه الباك جراوند هتكون اللون اللي هو 333، او تكتب باك جراوند كلر مش هتفرق. هسيف كده واعمل ريلود. كلام جميل. اي حاجه جواك تبقى الكلر بتاعها اللون الابيض، وادي ريلود. تمام جدا. تعالوا كده نقول له ديسبلاي فليكس
ديسبلاي فيليكس وريلود، ما حصلش اي حاجه. ليه؟ لان العنصر ده اللي هو التوب هيدر مش ده الاب للاثنين دول، ده الكونتينر هو الاب. فخلاص يا عم الحاج، قول له هات التوب هيدر ده كده، هات منه الكونتينر، قول له الديسبلاي فيليكس لازم يكون الاب للعنصرين اللي انت عايز تحطهم جنب بعض هو يكون الاب. يعني ايه؟ يعني لازم مش هما الاثنين دول عنصرين السوشيال والانفو عايزهم جنب بعض، يبقى الاب بتاعهم اللي هو الكونتينر ياخد ديسبلاي فيليكس. وتسيف كده وتعمل ريلود، هتلاقي الدنيا تمام جدا. عايز اجيب ده على الشمال قوي، عايز اجيب ده على اليمين قوي، كنا بنعملها ازاي؟ هو بالظبط بالجاستيفاي كونتنت، جاستيفاي كونتنت سبيس بتوين، يعمل مسافات ما بينهم، هتلاقي ده بقى على الشمال خالص وده بقى على اليمين خالص، وده المطلوب اثباته. تمام جدا. تعالوا بقى نعمل للتوب هيدر ده بادنج من التوب والبوتوم، وليكن 10 بكسل من توب والبوتوم، ومن رايت ومن ليفت مش عايز. ادي ريلود، كلام جميل جدا. ده ببساطه السوشيال ميديا اللي احنا عايزين نعملها. ممكن بقى تعمل دول لينكات عادي، مفيش اي مشكله. يعني بدل ما هي تكون اي بس، اعملها حطها في اي تاج، يعني الانكور تاج. يبقى الفكره تاني ان انا بقول للاب اللي هو الكونتينر، انت الديسبلاي بتاعك فيليكس. ليه ديسبلاي فيليكس؟ عشان الابناء بتوعك يبقوا جنب بعض. طب الجاستيفاي كونتنت هي؟ بقول له عشان يعمل مسافات ما بينهم كده، يعني جاستيفاي كونتنت سبيس بتوين، ده يجيبه على الشمال خالص وده يجيبه على اليمين خالص، مسافات ما بين العنصرين. تمام جدا جدا. ناقص حاجه تانيه؟ لا خلاص. ممكن بقى تيجي مثلا على الحته دي تفصل ما بينهم مثلا بالبادنج او مثلا المارجن زي ما تحب. يعني مثلا ممكن تقول للسبان اللي جوه التوب هيدر، اقول له هات يا عم الحاج السبان اعمل لي بادنج رايت، بادنج داش رايت مثلا 20 بكسل، بحيث ان هو لو جينا كده السبان يعمل لي بادنج رايت، والسبان ده برده مش مشكله يعمل بادنج بس مش هيأثر قوي، بس مش مشكله اهو. فالحته دي اللي هي البادنج رايت، ده السبان وده السبان، عمل لي بادنج رايت هنا وبادنج رايت هنا، مفيش اي مشكله. ممكن تخلي اللون خافت شويه، يعني يكون مثلا رصاصي شويه بدل ما يكون ابيض. بس كده خلاص. يا رب يكون الفيديو واضح. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمه الله.